شهد طاووقجي ال makeup artist المشهورة، بنرحب بيكي النهارده. اهلا حبيبتي. النهارده عايزه اعرف من حضرتك المكياج الجديد بقى، العيون العيون العيون، رسمه العين، الحاجات الجديدة. ال retro اكثر شيء الدارج، بس نحن كمان smoky eyes بضلوا بكل المناسبات، وكل models او كل بنت او كل عروس بنعمل لها الشيء اللي بيناسبها اكيد، لان بتعرفي كل عين وكل وجه بيحتاج شيء. يعني السموك لسه ما زال مسيطر. بدل اي بدل السموكي بالحفلات، البنات بتحبه كثير وبيلبق لها كثير عيون. ال eye shadow لونين في بعض، اللون نحن عم نعمله اكثر natural مع الايلاينر والرموش، هيك عم بيكون الالوان nude، يعني الناس عم تحبها اكثر طبيعية، يعني بيميلوا للطبيعة اكثر، مش ما فيش ال makeup ال over. نعم، صار بيميلوا للطبيعة اكثر. طب وكنت عايزه اعرف برضو الروج، هل الالوان مختلفة السنة دي؟ الاحمر بعده شوي، بما انه بعدنا بالشتاء في ناس بنات كثير بعدها عم تحط الاحمر، وفي الاكثر مثل ما قلت لك عم بيحط ال nude. يعني بيميلوا اكثر لل simple البسيط مش ال over. ايه نعم، البسيط. لاحظت هون انه الناس بتحب اكثر، مثل ما بتعرفي نحن شرق اوسط بحبوا ال bronzé اكثر. ميك اب مثل ما خبرتك ال retro اكثر عم نشتغل عليه، والالوان natural. لا لا، هذا مش smoky، retro ال eyeliner و natural ال eye shadow، وال lipstick كمان natural، وال bronzé على الخدود. نعم. لا لا، مش smoky هون. نعم نعم. السنة دي ال natural اكتر. هي لأن عروس ما بتقدر تقوي لها كثير، بما أنها عروس، عشان هيك اكثر شيء هالقد.